السلام عليكم. قناة الزمالك نازلة بتقول نفس السكريبت ونفس الصياح على الصفقات اللي تمت في السنتين اللي فاتوا بين سيراميكا كليوباترا والنادي الأهلي. بيقولوا ان 22 صفقة تمت بين الناديين، ونازلين بقى تلويح وصريخ وشتيمة في سيراميكا عشان بيسيب لعيبة عنده للنادي الأهلي، والأهلي بيدي لعيبة لسيراميكا كليوباترا. وخلي بالك بقى من التقيل اللي جاي، هتسمع بيستشهدوا بكلام خالد طلعت والله، اللي هم من يومين كانوا بيشتموه لما طلع بوست وقال انا ليا فلوس عند الزمالك من ساعه ظهور في قناتهم ولسه ما خدتهاش، وممكن اوقف لهم قيد البوست اللي كانوا الساخر اللي كانوا قالوه. طلعوا فرحت بلكونه اللي انا بسميها من عرفه، وقعدت تشتم في خالد طلعت. دلوقتي هنبدأ بالمذيعة دي ونشوف ايه قناة الزمالك بتردد نفس السكريبت. في الفقرة دي هنتكلم عن ظاهرة تستحق الدراسة. واحنا لسه طبعا بنتكلم زي ما انتم شايفين كده، بنتكلم عن نزاهة المسابقة من شوية والكلام ده كله. فالأستاذ خالد طلعت وهو مختص جدا في الأرقام والإحصائيات عمل إحصائية. الإحصائية دي وضحت يعني ظاهرة ملفتة جدا للنظر. بتقول لك ايه بقى الظاهرة دي؟ ان في مجموعة انتقالات غريبة شويتين اتعملت في الدوري المصري خلال الثلاث سنين اللي فاتت. يعني في ناديين من الدوري عملوا انتقالات بينهم وبين بعض كبيرة جدا. يعني عدد اللعيبة اللي انتقلت بين الناديين بيقول لك 22 لاعب، ما يقرب من 22 لاعب. احنا بنتكلم في ايه؟ احنا بنتكلم في فرقتين كاملين. يعني هل مثلا حد شاف ده في اي حتة في العالم؟ مع اعترافي ان على فكرة عادي جدا من حق كل نادي يعمل اللي هو عايزه، ان شاء الله يبيع، يسيب فرقة تانية لنادي تاني، هو حر. بس أنا بسألك، هل ده منطق؟ يعني واحنا بنتكلم على المنافسة في بطولة الدوري أو البطولات المحلية، هل ده طبيعي؟ حد واحد يجي يقول لي إيه يا ستي دي توأمة بين ناديين، يعني إيه المشكلة؟ أقول لك عمرك شفت توأمة بين ناديين في نفس المنافسة؟ ده المفروض بينافسوا بعض، خصوصا يعني ان النادي اللي بيسيب لاعيبته بالعدد الكبير والعدد الضخم ده ويسيب نجومه ده متصدر الدوري. يعني انا بكلمك دلوقتي والنادي اللي عامل توأمة ده انت متصدر الدوري، فتسيب نجوم فرقتك لفريق تاني؟ هل المجاملات ممكن توصل لهذه المرحلة، او هل ممكن تعدي للمرحلة دي؟ ولا هي الموضوع مثلا زي ما قال بعض المسؤولين لما قال لك والله احنا بنفرح لما نتغلب منهم؟ هو في مسؤول او يعني حد يفرح لما فريقه يتغلب؟ انا بقيت اشوف حاجات غريبه وحاجات عجيبه وحاجات صعب جدا ان انا في يوم من الايام اصدقها في مسابقه. بس ده بيحصل فين؟ ده بيحصل في الدوري المصري. المفروض ان حضرتك نادي منافس في الدوري، يعني انا بنافس بكل حياديه. يعني المفروض لما تيجي تلعب مثلا قدام بيراميدز تلعب بكامل قواك، تيجي تلعب قدام الزمالك نفس الكلام، تيجي تلعب قدام الاهلي. ده الطبيعي على فكره، الطبيعي انك انت بتنافس، المفروض انك انت تدور على مصلحتك. ما انا مش هاجي ادور لك عليها، المفروض ان انت تدور على مصلحتك قبل اي حاجه ثانيه. العجيب بقى والغريب ان هم لسه سايبين ناصر ماهر لنادي بيراميدز اللي هو مفروض يعني ان هو كمان بينافس. لكن المشكله ان الزمالك خايف من سيراميكا ياخد منه المركز الثالث. والله زي ما بقول لك كده، سيراميكا بنسبه 90% هياخد المركز الثالث من الزمالك. يعني الزمالك مش هيفنش رابع ولا خامس. انا قلت الكلام ده في بدايه الدوري، صدقوني سيراميكا هيكون المركز الثالث والرابع هيكون مصري. طب اسمع اللي جاي دي بقى عشان تعرف اكتر. صعيد التحايل يا بنا كمان في جزئيه مهمه متعلقه بالعلاقات التعاقديه ما بين الانديه وبعضها. يعني ساعات مثلا ممكن تشوف اكتر من 22 23 صفقه ما بين ناديين في اخر كام سنه، اعاره واعاره واعاره ونيه شراء رايحه جايه، تحس ان هي ايه، الدنيا مفتوحه على بعضها. تحايل على اللوائح واضح جدا، واصبحت اكثر الانديه المصريه بتشتغل اكاديميات لانديه اخرى اكبر. عندنا نادي سيراميكا عامل اكتر من 22 او 22 لاعب
احنا ممكن نكون بنبالغ، يا ريت بس نستعرض الاسماء دي مع بعض على الشاشه يمكن الناس بتنسى. تعالوا نفكر. والحين ما نستعرضها. انت مش يعني عندك لائحه واضحه جدا في اتحاد الكوره بتمنع تجاوز اكتر من 3 أو 4 ولا 5 لعيبه مش فاكر. الثلاثه من نفس النادي و6 توتال الاعراض. فانت دلوقتي هو ده بيحصل بره؟ يعني ده وارد يحصل بره ان يبقى في ما بين ناديين الكم ده من التعاقدات؟ يعني لو هتحصل مش هيبقى في نفس الدرجه، بيبقى النادي A ونادي B تحت في الدرجه اللي تحت. لكن في ناديين داخل نفس المسابقه، طب فين؟ ما بتحصلش ما بين انديه مملوكه لنفس الاونر شيب؟ يعني مثلا بره تلاقي لايبزيج مع ريد بول سالزبورج مثلا، يعني ممكن يحصل. لا بيحصل عادي. بتوصل ل 22. لا ما يعني بس الرقم ده كبير قوي يعني مش كده؟ وغير كده هو بقول لك هو يعني مش بس العلاقه في عدد اللعيبه، لا انت تحايلت بقيت بتعمل عقود ثلاثيه، والموضوع بقى بيتقال في الاعلام اهو يا فندم ما شاء الله. يعني احنا عدوا يا جماعه معانا، يعني بسم الله ما شاء الله الارقام. ده بتتكلم في ايه؟ في المواسم الاخيره، يعني مش بتتكلم مثلا في تاريخ الناديين مع بعض، لا انت بتتكلم على كم لعيبه انتقل من الاهلي الى سيراميكا او العكس. رقم كبير جدا. طبعا الحقيقه انا بعذرهم قناه الزمالك، لان الحقيقه ان قناه الزمالك دلوقتي بكل امانه يعني ما عندوش مشاكل. يعني لا بلاش حته امانه دي عشان الناس تزعل. ما عندوش اي مشاكل خالص، لا عنده مشاكل ماليه ولا عنده ايقاف قيد. والفريق طبعا بتاع الزمالك زي ما احنا شايفين متصدر الدوري وبيفوز في الالعاب الصالات، ولسه من يومين يعني فايز هو فاز ولا ما فاز؟ المهم يعني الزمالك ما عندوش مشاكل، وبالتالي قناه الزمالك مش هتتكلم في مشاكل الزمالك، هتتكلم في مشاكل الاهلي. بما ان هي اسمها قناه الزمالك فاكيد طبعا هتتكلم عن الاهلي وسيراميكا. يعني المهم يعني دلوقتي في الحوار اللي حاصل ده كله ان هم كل اللي في دماغهم ان هم خايفين ان السيراميكا اصبح فريق قوي جدا، الاهلي بيدعمه وهو بيدعم النادي الاهلي، وفي فعلا شراكه بين النادي الاهلي وسيراميكا، والكلام ده موجود في كل الدنيا وفي كل الدوريات في العالم. حتى التوأمه اللي موجوده بين الزمالك وبيراميدز موجوده، بدليل ان مشجعي الزمالك لما زهقوا من الزمالك وطفحوه وجابوا اخرهم منه ودلوقتي بيشجعوا بيراميدز وبواجبه ومفيش مشكله خالص. والزمالك اخذ ناصر ماهر، بيراميدز اخذ ناصر ماهر من الزمالك مخلص حق، والله زي ما بقول لك كده مخلص حق، بما ان الزمالك كان مديون لبيراميدز ب 18 مليون، ومش بيراميدز مش طايل منه ال 18 مليون، وفلوس تانية كان واخدها منه، كان داعمها يوم ما وقفوا جنبه في نهائي دوري ابطال افريقيا الجماهير. فطبعا بيراميدز قال لك انا عايز فلوسي، فكان الحل في ناصر ماهر. ناصر ماهر اللي الزمالك اخذ فيه 50 مليون وطلع يضلل الاعلام وبيقول لك احنا خدنا 65 70 مليون، هم 50 مليون ومخصم منهم ال 18 مليون. فبيبيعوا اللعيبه دلوقتي عشان ياكلوا ويشربوا. يعني دلوقتي اصبح زي الشخص المديون، ديون كتيره ومفيش موارد ولا فيه فلوس، وبالتالي بيبدا يبيع اساس البيت والعفش بتاعه عشان يبدا ياكل ويسد الايجار ويشرب والكلام ده. هو دلوقتي اللي بيحصل فيه نادي الزمالك. قناه الزمالك ما بتطلعش تتكلم في الكلام ده، لا تطلع تتكلم الاهلي عمل كام صفقه، اشترى من مين، باع لمين. هي دي بالظبط المحور الحديث كله الموجود في قناه نادي الزمالك.